لإيلاف قريش، ده خطأ. ننتبه إن بعد الهمزة هنا مد بالياء، هتمد بمقدار حركتين، والصحيح أن نقول لإيلاف قريش، إيلافهم، ده خطأ. ننتبه أيضا أن بعد الهمزة هنا بتوجد ياء مد، تمد بمقدار حركتين، والصحيح إيلافهم الذي أطعمهم، هذا خطأ أيضا. ننتبه أن هنا يوجد مد، وبعد الهمزة يوجد طاء مقلقلة، والصحيح الذي أطعمهم من جوع، خطأ أيضا. ننتبه أنه يوجد هنا إخفاء للنون الساكنة، إخفاء حقيقي، والصحيح من جوع. ولو عجبكم الفيديو ياريت تعملوا لايك وشير عشان الكل يستفيد، وياريت تتابعوا الصفحة علشان يوصل لكم إشعار بكل جديد. واللي عاوز يشترك في القناة هتلاقي الرابط تحت التعليق المثبت. وجزاكم الله خيرا.